السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ وحشتوني قوي، بقالي شهر ما صورتش. وحشتوني قوي. كل سنة وانتم طيبين. احنا بقينا في شعبان. 10 شعبان. كل سنة وانتم طيبين. ربنا يبارك لنا في شعبان ويبلغنا رمضان يا رب العالمين واحنا كويسين وفي اتم صحة واسعد حال. وحشتوني قوي. معاكم ام اسلام. الاول مرة يشوفني انا ام اسلام، قناة ناني واكلاتها. انا عامل لكم النهارده اكله تنفع فطار وغدا وعشاء، آه وسحور، ورمضان جاي بقى. كل سنه وانتم طيبين. جميله جنبيها بقى حب السلطه ولا بتنجان مخلل، يعني احسن من اللحمه والفراخ. فهنعمل النهارده العجه اللي هي على اصولها بقى بتاع الزمان اللي كانوا بيعملوها كده. وتاكل يعني، ما شاء الله عليهم. جميله جميله. فهنعمل النهارده ما نطولش عليكم. هنعمل النهارده العجه. المقادير بقى 5 بيضات، وهنا معاكم التوابل بقى كلها: ملح، كزبره، بهارات، كمون، مرقه دجاج، فلفل اسود، شطه. وهنا بصلتين كبار. انا يعني عاملاهم في الكبه. عندي بقى ايه ده؟ فلفل الوان كنت عاملاه في الفريزر. وطبعا الخضره كنت عاملاها معاكم طبعا في الفريزر. ما بنعملها كده في الحاجات اللي زي دي. طبعا اللي ما جابش يجيب بقى خضره عشان رمضان ان شاء الله. ما تقعدوش بقى تدوروا وتقعدوا بقى. ما فيش وقت اصلا. فالخضره دي بحطها في اكياس على قد الاكله. بتبقى جميله وخضره ما فيهاش اي مشكله. وطبعا الزيت عندنا بقى طاسه. هنعمل ايه الاول؟ هنجيب الطاسه اهي، ونجيب البصل. نعملها بطريقه جميله وطعمها يبقى زي الفل ان شاء الله، بالهنا والشفا. نحط عليها زيت، يعني حبه حلوين. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف كده لو عوزنا تاني. بس وهحطها على النار بقى دلوقتي يا دوبك. هتشوفوا معايا يعني لونها يتغير. بس حطيتها على النار اهو في طاسه. انا بحب يا جماعه والله استعمل ال الالومنيا في كل حاجه، في الصواني بتاعه الفرن. وبحب استعملها في الطاسات والحلل، لان انا مجربه التيفال والحاجات دي بصراحه ما كانتش حلوه معايا. فانا هعلي عليها كده حبه الزيت اللي انتوا عملت، يعني مثلا حبه زيت، ربع كوبايه زيت بس. هنقلبها كده، نقعد نقلب فيها لغايه لما لونها يتغير وتدبل كده على النار اهي. بقلب فيها. وطبعا انا شغلت الفرن من تحت زي الكيكه بالظبط، صينيه هتتعمل كأن كيكه بالظبط. هرجلكوا شويه بقى عاملين ايه واخباركم ايه. انا بصراحه كنت يعني بقالي شهر ما صورتش لاني كنت تعبانه. عظمي كله بيوجعني. طبعا الساعه دخلت عليا وانا عندي الفقرات تعبانه. بقيت دراعي اليمين كله واقف بينمل، مش قادره اشيل حاجه، مش قادره اعمل اي حاجه. وكشفت وعملت اشاعه والحمد لله باخد العلاج. بس اهم حاجه قال لي يعني الاجهاد والتعب. يعني مثلا اشيل حاجه مثلا من تحت لفوق مثلا، او مثلا اجر حاجه، الحاجات اللي هي الصعبه دي. وطبعا العظم كله بيتقلب وجع وبيتقلب في الشتاء. فالحمد لله. فلما بقيت احسن شويه الحمد لله مع العلاج. قلت بقى اصور لكم. انتوا وحشتوني قوي والله. ومتشكره لكل اللي سأل عليا. يعني بصراحه سأل عليا وقال لي انت ما بتعمليش فيديوهات ليه؟ هو انت فينك؟ والله انا مش عايزه، بس يعني صوتي كان تعبان وكنت زعلانه والنفسيه كانتش حلوه يعني. بس بصراحه لما بصور معاكم ببقى كل حاجه بتطلع حلوه وجميله وسهله. ربنا يخليكم يا رب. واللي ما اشتركش في القناه بقى واول مره يشوفني يشترك في القناه ويكبرني كده ال اسمه ايه ده، القناه تكبر بيكم يا رب. يعني انتوا اللي هتكبروها، لان انتوا بقى عيلتي التانية. فربنا يديكم الصحة يا رب ويقويكم. ورمضان جاي بقى ان شاء الله، ونعمل الاكلات ونعمل الفول باصنافه في السحور. وان شاء الله ربنا يقوينا. ويا رب يعني انا نفسي اعمل لكم حاجات جديدة، يعني مش تقليدية.
ان عندنا الكلاب يعني ما شاء الله بتيجي بالليل وبتصحى، انتوا سامعين صوتها طبعا. فاحنا بنقلب كده البصل، لونه بصوا عمل ايه، لونه غير وبيبدا ايه يطرى كده، وريحته طبعا كل ما تكتري في البصل كل ما يبقى طعم الاكل حلو، ولان هو اللي بيخليه مسكر. يلا اللي لسه ما نضفش، انا لسه ما نضفتش، بنضف قبل رمضان لان اليوم ما فيهوش. اللي عايز يجيب حاجات ناقصه يجيبها من تحت، لان اليوم في رمضان ما فيهوش. يدوبك الواحد عشان خاطر بيسهر والسحور، فبيقوم يا دوبك يشوف الحاجات اللي هيعملها. فالتنظيف قبل رمضان احسن بصراحه. انا بقالي مده طويله بعمل كده. الحاجات الصعبه فوق الدواليب، في المطبخ، في الادراج، اذا كان في سجاجيد مش نضيفه تروح عند الراجل تنضف كده يعني. طبعا الرغي ايه وحشكه ولا ايه معرفش. فانا بعمل البصل لما يخش في الصفار، يعني ما يصفرش ولا يحمر، لما يخش في الصفار. لونه بقى عامل ازاي، يعني قرب يصفر بقى. احط الخضره، طبعا غسلاها ومقطعاها معاكم في فيديو، لو ترجعوا الفيديوهاتي هتلاقوا بتاع تخزين الخضره. للمحشي بقى، لحاجه زي العجه، حاجات زي دي. نمطيه النار. دلوقتي الخضره لما بتتحط مع البصله على فكره بتدي ريحه جميله جميله جميله. جربوا كده. هنقلبها كده شويه، نعلي عليها بقى تاني عشان ايه، انا عايزينها ما تبقاش الحاجه فيها ميه، يعني البصلايه فيها ميه ولا الخضره فيها ميه. وانا مش هحط طماطم على فكره. فدي العجه الاصليه اللي كانت بتعملها الله يرحمها، وكان بيبقى طعمها جميل. ربنا يرحم موتانا يا رب، على ايام المفترجه، ويشفي مرضانا، يشفي كل مريض. بوريكم كده ايه يعني الحاجات بالتفصيل الممل. يا رب بس ما تزهقوش مني، والله العظيم اي حاجه متعلماها بقولها بالظبط، مش بغشكم ولا بقول حاجه يعني اخبي حاجه، لا. يعني الواحد لو عرف حاجه لازم يقولها لان هيتحاسب. اخليها كده شويه على النار، ريحتها بس تطلع كده، تفك كده لانها متجمده. طبعا تجيبها من الفريزر على طول على النار، ما تفكوهاش هتنزل ميه. فلفل الالوان برضو كنت حاطاه في الفريزر، احطه كده برضو. فلفل الالوان بيديها طعم جميل ومسكر، يخلي العجه مسكره. طبعا العجه اللي بتتباع عند الراجل بتاع الفول والطعميه دي مش حلوه خالص، كلها دقيق ولون. بس هسيبها شويه بقى وانا بقلبها. احط التوابل بتاعتي وانا برضو بقلب ومعليه النار. هسيبها بقى وهعمل بقى الخطوه التانية اللي هو الدقيق. هحط دقيق وبيض وتشوفوا معايا. بس انا قلت اوريكم بس ان هي وصلت لايه، نشفت اهي معايا. هسيبها تبرد خالص علشان احطها على الخليط اللي انا هعمله دلوقتي. الخطوه التانية بقى، جبت طبق اهو، احط 3 معالق دقيق.
يعني مثلا نص كوبايه، 3 معالق دقيق. هنحط عليهم حبه ميه عشان ايه، ندوبهم. عايزين ايه يتدوبوا الاول قبل ما نحط البيض. طبعا احنا حاطين فلفل اسود، لما نيجي نحط البيض نحط ميه كمان. عايزينها تبقى ايه يعني، تعرفي تقلبيها، متبقاش عامله زي العجينه. هجيب حبه ميه كمان، بس يعني انا مش عايزينها عجينه، احنا عايزينها زي البشاميل كده، بتقلبيها زي البشاميل. طبعا البيض مش هيتحط مع الدقيق على طول، هيبقى تقيل ومكلكع. نقلبه كده حلو، ما نحطش دقيق كتير عشان ما تبقاش معجونه، تبقى هشه وجميله زي الكيكه ان شاء الله. بس هحط حبه كمان، يعني انت شايفه كده بنظرك هي عايزه ايه، عايزه ميه كمان ولا لا. مفيش مقدار معين، يعني مثلا نص كوبايه. نقلبه كده حلو يدوب كده. دوبناها كده اهو، حلو كده. طبعا انا مشغله الفرن، وهتتحط على الشبكه في النص، في الرف الوسطاني. بس هنحط البيض بقى. طبعا زمان كان بيحط 10 بيضات و15 بيضه، فانا هحط 5. اللي عايز يكتر احسن برضو، مش وحش، بس عشان الظروف والدنيا بقى ايه يعني، بنوفر احنا، يعني بنعمل اكله توفر مش تكلف. بس هنقلبه بقى مع بعض، نقلبه كده حلو، تقليبه حلوه كده. قلبت البيض كويس، قبل ما يعني انا هضربه تاني احط حبه بيكنج باودر صغيرين قوي، صغيرين قوي زي ما انتوا شايفين كده. وهقلب، بس قلبته كويس قوي، اتضرب اهو اهو. هحطه ده على جنب. ليه بقى؟ انا مستنيه اللي انا عملته في الطاسه، اللي هو الخضره والبصل والفلفل الالوان يبرد، عشان لو اتحط على البيض هيسوي البيض، مش هتبقى حلوه. هنجيب بقى زيت، نجيب صينيه اهي، ونجيب زيت يعني حبه حلوين، نخليها كده علشان ايه ما تلزقش، نعملها زي الكيكه بالظبط كده. ونحط معلقه دقيق كده فيها ونرجها علشان تتبطن كلها. بس بردت خالص بقى اهو. نجيب بقى البيض بتاعنا بالدقيق، هنحطه بقى ايه، لازم يبقى بارد. هنحط عليه بقى الخليط ده، الخضره. بسم الله الرحمن الرحيم. وهقلبها واحطها في الصينيه. قلبتها كويس، هحطها بقى في الصينيه زي الكيكه بالظبط. بسم الله الرحمن الرحيم. بس واحطها في الفرن بقى. بس اهي، هحطها بقى في الفرن واطلعها لكم ان شاء الله واوريها لكم. العجة طلعت جميلة خالص، ما شاء الله لا قوة الا بالله. على فكرة هي قعدت نص ساعة، حطيتها في النص ولقيتها خلاص استوت. طبعا انا بعملها زي الكيكة بالظبط اهو اهو، ما فيهاش حاجة، زي الكيكة بالظبط. و... وبعدين طلعتها دلوقتي، فلما انا لقيتها ان هي استوت رحت شغلت لها الشوايه شويه. على فكره بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله، مش عشان الحسد ده كلمه لازم تتقال. على فكره انا سمعت الشيخ متولي الشعراوي ربنا يرحمه ان هو الكلمه دي مفروض تبقى ذكر، يعني نقوله. ليه بقى؟ لان بيقول لك اذا دخلت جنتك، في القران بيقول كده، تقول بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. دي بتفتح اي حاجه قدامك على فكره، يعني
الذكر ده بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله بيفتح اي حاجه قدام الواحد صعبه، اي حاجه بتبقى جميله قدامه. فالكلمه دي جميله نقولها على طول. فانا بقى هقطعها معاكم. نشوفها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بس هقطعها بقى واوريها اهي زي ما انتوا شايفين عاليه ازاي. لسه بتطلع الدخان بتاعها. تتاكل بقى جنبيها سلطه، جنبيها بتنجان مخلل، تنفع للسحور. رمضان جاي كل سنه وانتم طيبين. تنفع للسحور، تنفع للفطار. مغذيه لعيالنا بطريقه مش معقوله، فيها كل حاجه، كل الخضار المغذي. وانا قلت الفلفل الالوان بيديها طعم مسكر، وبيديها غذاء عشان عيال ما بياكلوش الخضار. فيا رب كده الفيديو يكون عجبكم. انا كده خلصت. استنوني بقى في الفيديو الجاي ان شاء الله، يبقى في حاجات حلوة كتير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة.